هادو راه الجناوح ديالو. وهذا الدراري ال carénage، هذا هو اللي فيه الجيوب في الجناب وفيه واحد الهرسه هي. صباغه نطلعوها في ناضي ان شاء الله. المهم راه حيت لي carénage كامل، الموتور ما بقى فيه والو. المهم ها هو دي غنحاولوا نريباريو معاك، كنت معربزه شوية هادي. طيب باش نقربها لكم تبان، هادي كاملة مهرسه بكسيده، وهادي تاهي كسيده، وهادي تاهي كسيده. هاد هو راه شوية مكرفس ديال بصح. الموتور شا هو راه كاين العصا لذلك غنريباريه. خديت فيه هادو من الجوطيه، هادو غندير لهم غندير فيهم les phares secours من الجناب، وغيطلع داكشي ناضي ان شاء الله. عندنا الدراري الكولا الاسطورية اللي غنريباريو بها كاع دوك الجراح اللي في carénage. وعندنا سبراي في الاحمر 30 درهم، سبراي في الكحليه اللي غنصبغ بها هذا، وعندنا سكوتش ديال الصباغه. عندنا الدبيبات باش غنديرو ال carénage تما خديناهم. وعندنا مجموعة ديال الملصقات ناضيين تبارك الله، تقريبا واحد 1000 ريال غير ديال الملصقات، راه بزاف. هاد الفلتر، هاد السغنيت، هاد الفلتر فيه 6 كيلو الدراري. ها دابا الفلتر اللي جد جديد ما وصلش ليا الكربيراتور، حيدت هادي قطعتها من هنا، وهي درتها فيه ودرت لها colle، colle طلعت فيه ناضي تبارك الله. وش ال finition طلعت زوينة، فهمتي. دابا هذا غيجي بحال هكا، ما يجي لداخل ما بانش. الدراري واحد ال résultat غتبان في الموتور، لا اله الا الله، والله حتى مقوده. حيدت هذا وحيدت البلاكه، درت بلاكه ريزوما، درت بلاكه ناضيه، وحق الله حتى طلع هادشي مفرقع. واخا ما خدمتش النهار كامل اليوم، صدقت معايا قبل هاد ال plan، ولكن هاني. طلع فيه هادشي ناضي سير الله. الفلتر تحيد من هنا. عندي حتى من ارضيش بالويل وانا كنسال ما احسن. سطر التاني واقعي شوكاني، كاع ما رضيت بحالي ولا سكوت تاني. وليت تنسول راسي شكون هادو اللي معايا، واش كندير واش هذا نيت انايا. سطر التالت تفكرت المرحومة، كاع الباسي يا كي داز في الحومة، دراري حاقدين بسبب الحكومة.